السلام عليكم. كيفاش عاملين؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وبكامل الصحة والعافية. اليوم جبت لكم فيديو جديد وان شاء الله غادي نعملوا مع بعض وصفة فعالة، وصفة قوية جدا لعلاج السعال والكحة. كيف ما عارفين الفصل ديال الشتاء كتلقى الناس كل شيء في الزنقه، فين ما مشيتي السعله والكحه سواء الكبارين او الصغارين. وكيف ما كنعرفوا ان السعله ملي كتجي كتشبط، ما كتبغيش تحيد، وبعد ساعات حتى بالادويه ما كتجيبش النتيجه معاها. المهم ضروري خصنا ملي نكونوا في شي موطع سخوني مثلا في الدار وغادي نخرجوا ضروري نشربوا الماء، اولا الاولاد الصغارين ملي يكونوا في المدرسه ضروري يديو معاهم رضيمه الماء يشربوا الماء، لان هي الاغلبيه كتضرب على الانسان ملي كيكون سخون وكيخرج من الهواء، وخصوصا الناس اللي كيخدموا في الصباح بكري كيكونوا في الدار كيخرجوا هيداك على الصباح. اما الناس الحساسيه الله يحسن عونهم. ان شاء الله غادي نحاول في الفيديوهات اللي جايه غادي نعمل شحال من وصفه للناس اللي كيعانيوا من الحساسيه. هاد الوصفه فعاله بزاف وقويه لعلاج الكحه، كتقضي عليها تماما وامنه حتى على الاطفال. كنتمنى هذا الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس باش الكل يستفيد. ما تنساوش لايك والاشتراك في القناه وتبارطاجوا هذا الفيديو فضلا وليس امرا. ان شاء الله غادي ندخلوا مباشره لعمل الوصفه. غادي ناخذ الكسروله وغادي نعمل فيها نص كاس ديال السكر. من بعد غادي نشعل العافيه مهيله، وغادي نخلي السكر يتكرمل على نار هاديه. غير نبدا نشوف السكر بدا كيذوب من الحواشي، غادي نجيب ملعقه خشبيه ونبقى نحرك فيه. غادي نبقى ماشيه بهذه الطريقه حتى يذوب السكر كامل ويرجع بحالو بحال الكراميل. ونزيد لكم واحد المعلومه ان السكر كيعالج الكحه، يعني ما كيخليهاش ناشفه. غير تاكل السكر الكحه غادي تبقى تخرج. غير يذوب السكر غادي نضيفوا عليه كاس ونص ديال الماء. من الاحسن نضيفوا الماء دافي باش داك الكراميل ما كيبش، ما كيبقاش محجر، دغيا كيذوب. غادي نخليه واحد 2 حتى ل 3 دقائق باش يرجع يغلي، باش نضيف عليه هاد الاعشاب. غادي نجيب بابونج والورق ديال الغار او ورقه سيدنا موسى والميراميه او السلميه. غادي ناخد مغروفه ونص من هاد المكونات. بالنسبه لورق الغار غادي ناخد تقريبا 4 حتى 5 د الوريقات، وغادي نحاول نفتتو ما نخليهمش هيداك صحاح. غير يغلي الماء غادي نطفي عليه وهو باقي هيداك سخون، غادي نضيف عليه هاد الاعشاب. غادي نحركهم مزيان، من بعد غادي نغطيه ونخليه حتى يبرد. من بعد صفيوه وبقاو تشربوا منه 3 حتى 4 المغارف كبار في النهار. بالنسبه للاطفال غادي تعطيوهم 3 المرات بالقياس د المغارف صغار. وكنتمنى دوام الصحه والعافيه للجميع، وكنشكركم على حسن المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.